السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم بفيديو جديد. ما تنسى تضغط على زر ال like، أنا كل مرة أوصيكم لل like وأنتم ما تضغطوا على زر ال like. أول حاجة، كل سنة وأنتم طيبين، والسودان السنة الجاية آمن ومستقر، وأي زول في بيته مع أهله مبسوط، والداير عمرة عمرة، وإن شاء الله السنة الجاية قناتي تكون وصلت 100,000 مشترك بإذن الله سبحانه وتعالى. يلا نبدأ. في الحلقة دي هعرض لكم أشهر مقولات أو أشهر أقوال محمد حمدان دقلو همتي. التبقى تبقى والتمتر حسو. نحترم المرأة سواء كانت ذكر أو أنثى. هنبني مدارس للبنين والأولاد. عايز جملة مفيدة، قول لي جملة مفيدة عشان افهم. كتروا من الصيام في رمضان. رضا الوالدين أهم من الأم والأبو. كلامنا ده ما تهديد، لكن برضو ما نخليكم. لا حول ولا قوة إلا بالله. نحن هدفنا ما عندنا هدف. عايزين نجيب وزير للقراية. نحن انتو وانتو نحن. ما ده حاجة عجيبة، يعني لازم تجيبوا الكلام لنفسيكوا يعني. الأرس أرس والما أرس يربي أولاد أخته. امشي غور، امشي.